دلوقتي هنعمل كبده بالشرموله. المقادير: هنحتاج كبده، بصل متقطع صغير، طماطم، زبده، عصير ليمون، ثوم، زعتر في الاخر، بابريكا وكمون وملح وفلفل اسود. نبتدي بقى نحط الزبده. بسم الله. لا خلاص انا مش عايزه اكتر من كده. انا بحب الكبده بالزبده بصراحه اكتر من تكون زيت زيتون. عايزه ابص على الحله. خلاص شغاله. هحط البصل. بسم الله. هنزل بالكبدة. بسم الله. نبتدي نتبل بملح. هنحط الفلفل الأسود، كمون، بابريكا، هنحط عصير الليمون. بسم الله. مش عايزه اقطعه صغير قوي، انا عايزاه حتت كبيره. ثلاث فصوص ثوم كفايه قوي. نقلب وبعدين نحط الطماطم. هحط الطماطم. والكزبرة وبقدونس. بسم الله.